عشان نبقى واضحين، النادي الاهلي داخل في الموضوع عشان ابقى واضح. أنا في مكالمه معرفش ده هاتفيه بين رئيس نادي بتروجيت وكابتن محمود الخطيب. وفي حاجه بس انت قلتها في النص كده، اتفضل. مكالمه الكابتن الخطيب انا ما فهمتهاش. ده اللي يعني ده اللي جات ان هو عايز اللعيب، مصدر عايز اللاعب، مصدر عايز اللعيب، عايز اللعيب، النادي الاهلي عايز اللعيب، عايز حامد حمدان. طب وايه المشكله؟ وايه العيب يعني؟ ولا حاجه، أيوة. لا اله الا عادي. الله، بالعكس ولا حاجه، ده انا بقول لك موقف حصل. عادي. لا بس هي لا بس هي مش بس عايز اقول حاجه يا مهم. لا انا قلت معلومه مش قلت بالعقل. ايوه بس عادي حقه يا باشا، لا مش حقه. ليه؟ لا انت لو اتكلمت واقعيا لا يعني انت في الاخر داخل عشان تبوظ حاجه ما واضحه جدا جدا. مين قال لك انا بوظ؟ طب انت قول لي اول حاجه انت حامد حمدان محتاجه في ايه النادي الاهلي؟ سؤال، انت بتبني كلامك ومعلوماتك على المنطق. على افتراض لا مش ان في افتراض. مكالمه حصلت. لا انا ما بتكلمش عن المكالمه بتاعت الكابتن الخطيب يتكلم زي ما هو عاوز طبعا. بس ما انت بتبني إنما دلوقتي، في الآخر مين أنا قال لك ان هو بتكلم يتكلم؟ هل الاهلي محتاج حامد حمدان؟ انت تعرف منين؟ واقعيا هو يكون محتاج. لا بس الجهاز الفني والمسؤولين على الكوره هم اللي يقولوا محتاجين. محتاجين.